اقول لك شغلي، راح اجيب موبايلي ثاني، بدي اشوف قد ايه صار عندي، بس دقيقة. okay. اجيتك والله صار عندك 26 يا جماعة كبسولة، لك 25 بس، انا ما قلت لكم قديش، 50 60. يلا. انت من وين طلعت؟ انا من حمص. قصدي من وين طلعت؟ رحت هيك ولا هيك؟ طلعت من هذا الباب واجيت من هذا الباب. يا جماعة كبسوا. انت بلبنان عندك برد ولا شوب؟ احيانا هيك احيانا هيك. المشكلة انه انا مشغل مكيف وبردان، شو اعمل؟ طفيه؟ طفيه. دقيقة وين ما عندك دقيقة. يا عرضه. شو باك يا خيي؟ يا شو اشبك انت؟ تغطيت. انت مخاوي؟ شو يعني انا مخاوي؟ ما فهمت عليك. بعد متلهبس. كيف يعني مخاوي؟ ايش انت؟ كل عم يقول لي انت متلبس. انا متلبس؟ الله يسامحك، شايفتين الشكل متلبس جايك. يا ممكن شيء بتعرفي تعمليها؟ بتعرفي تعمليها؟ ما بتعرفي تعمليها. يسعد دينكم كبسوا. طمني عنك من شان الله، من شان الله طمني عنك. شو بدك؟ بتخافي؟ شو بدك؟ ما بدك دقيقة. لا تخافي لا تخافي، شيلي اصبعتك من دمك. انا حشخ تحتي، مو راح اخاف حبيبي، انا شخيت تحتي. ها؟ شخيت تحتي. ولك الو. شو انت؟ شلون يعني هيك انت؟ انت بتخافي لحالك؟ عم تعمل مقلب؟ هادي. وآه.